بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في عقد التسبيح باليد. بالسند المتصل منا إلى الإمام الحافظ أبي عيسى محمد بن عيسى بن ثورة الترمذي رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه وبركاته آمين. قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا عتاب بن علي عن الأعمش عن عطاء بن سائب بن أبي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يأخذ التسبيح. هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه من حديث الأعمش عن عطاء بن سائب. وروى شعبة والثوري هذا الحديث عن عطاء بن سائب بطوله. وفي عن نصيرة بنت ياسر رضي الله عنها. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا سهل بن يوسف قال حدثنا حميد عن ثابت البناني عن انس بن مالك رضي الله عنهم قال وحدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا خالد بن الحارث عن حميد عن ثابت عن انس رضي الله عنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم عاد رجلا قد جهل حتى صار مثل فرق فقال له وما كنت تدعو وما كنت تسأل ربك العافية؟ قال كنت أقول اللهم ما كنت معاقبي به في الآخرة فعجله لي في الدنيا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم سبحان الله إنك لا تطيقه ولا تستطيعه أفلا كنت تقول اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه وقد روي من غير وجه عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب بلا ترجمة. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال أنبأنا شعبة بن أبي إسحاق قال سمعت أبا الأحمد الأحمصي يحدث عن عبد الله رضي الله عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. هذا حديث حسن صحيح. باب بلا ترجمة. وبه قال حدثنا أبو كريم قال حدثنا محمد بن فضيل عن محمد بن سعد الأنصاري عن عبد الله بن ربيعة الدمشقي قال حدثني عائز الله أبو جريز القولاني عن أبي الدرداء رضي الله عنه وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان من دعاء داود عليه السلام يقول اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي وأهلي ومن الماء البارد. قال وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذكر داود عليه السلام يحدث عنه قال كان أعبد البشر. هذا حديث حسن غريب. باب بلا ترجمة. وبه قال حدثنا سفيان بن وقيع قال حدثنا ابن أبي عدي عن حماد بن سلمة عن أبي جعفر الختمي عن محمد بن كعب القرظي عن عبد الله بن يزيد الختمي الأنصاري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول في دعائه اللهم ارزقني حبك وحب من ينفعني حبه عندك. اللهم ما رزقتني مما أحب فاجعله قوة لي فيما تحب. اللهم وما زويت عني مما أحب فاجعله فراغا لي فيما تحب. هذا حديث حسن غريب. وأبو جعفر الختمي اسمه عمير بن يزيد بن خماشة. باب بلا ترجمة. وبه قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثني سعد بن أوس عن بلال بن يحيى العبسي عن شتير بن شكل عن ابن شكل بن حميد رضي الله عنه قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله علمني تعوذا أتعوذ به. قال فأخذ بكفي فقال اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي ومن شر بصري ومن شر لساني ومن شر قلبي ومن شر مني يعني فرجه. هذا حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من هذا البديع من حديث سعد بن أوس عن بلال بن يحيى. باب بلا ترجمة. وبه قال حدثنا الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن أبي زبير المكي عن طاووس اليماني عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وعنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعلمهم هذا الدعاء كما يعلمهم سورة من القرآن اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. هذا حديث حسن صحيح غريب. وبه قال حدثنا هارون بن إسحاق الهمداني قال حدثنا عبدة بن سليمان عن هشام بن عروة عن أبي عائشة رضي الله عنها وعنهم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو بهؤلاء الكلمات اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار وعذاب القبر وفتنة القبر ومن شر فتنة الغنى ومن شر فتنة الفقر ومن شر المسيح الدجال. اللهم اغسل خطاياي بماء الثلج والبرد وأنقي قلبي من الخطايا
خطايا كما أنقيت الثوب الأبيض من الدنس، وباعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إني أعوذ بك من الكسل والهرم والمأسب والمغرم. هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا هارون قال حدثنا عبدة عن هشام بن عروة عن عباد بن عبد الله بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها وعنه قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عند وفاته اللهم اغفر لي وارحمني والحقني بالرفيق الأعلى. هذا حديث حسن صحيح.